سلامة الكبدة دي؟ حضرتك بتصلي على النبي، الكبده دي طازه ولسه الحيوان مقتول دلوقتي، والكبده خارجه من بطنه سعادتك، والكبده طازه. لو مش مصدقه دوق السجق سعادتك. وعندنا شهاده من الصحه والنظافه من الامام يعني، والنظيف سعادتك بيقعد في المكان النظيف، والوسخ بيقعد في المكان الوسخ. طيب ممكن اقول لسعادتك حاجه؟ الراجل ده بيعمل كبده 100 100، الراجل ده صح الصح والكبده صح الصح. انت مال امك؟ مال امك انت؟